صباح الخير، رجعت لكم تاني في فيديو جديد. الفيديو كان المفروض هيكون عن ال 1500 ساعة وازاي تقدر توصل لهم كطيار جديد، لكن بسبب الظروف اللي حصلت في الفترة الأخيرة وكورونا فيروس هقول لكم ازاي الفيروس ده أثر علينا كطيارين، كخطوط جوية، وعلى حتى الطلبة المتدربين الجداد. خليكم معايا. زي ما انتوا عارفين ان الفيروس ده ابتدأ في الصين من حوالي شهرين او شهرين ونص. ابتدى ينتشر بالصين في شكل كبير جدا لحد ما وصل لاوروبا، وصل للدول العربية، ووصل هنا في امريكا، وتقريبا دلوقتي وصل للعالم كله. طيب ازاي حاجة زي دي ممكن تأثر على الطيران؟ لو انتوا تتفرجوا على التلفزيون والنشرات والحاجات دي كلها هتبتدي تعرف ان معظم البلاد لما بدأت قالت احنا عايزين نقلل عدد التجمع. طبعا المطارات والطيارات من اكبر الحاجات اللي فيها تجمع، فابتدوا يقللوا الرحلات. معنى كده ان الخطوط الجوية ابتدت تلغي رحلات، الناس نفسها ابتدت تخاف ان هي تروح المطار وتركب طيارات. فمن حوالي اسبوعين 3 ابتدت الشركة تقول لنا ان هنبتدي نقلل رحلاتنا بنسبة 30%. طبعا ان ده يحصل معنى كده ان في طيارات كتير هتقعد على الارض، وفي طيارين كتير مش هيطيروا عدد الساعات اللي بيطيروا في السنة او في الشهر. طبعا دي ما كانتش حاجة بالنسبة لنا قوية قوي، فقلنا مش مشكلة، دي هنعديها، مفيش مشكلة. طبعا النهاردة بنبص لقينا اكتر من 70% من الرحلات ابتدت تتلغي، وتقريبا اكتر من 400 طيارة ابتدت تقعد على الارض. ده في شركة واحدة بس هنا في امريكا. ده طبعا هيبتدي يوقف طيارين كتير جدا عن العمل، وهيبتدي يوقف ناس كان شغالة في الخطوط الجوية دي، سواء كانت الصيانة، سواء كانت المضيفات، سواء كان الجراوند كرو، كل الناس اللي بتبقى شغالة على الارض مع الشركة، كل الناس هتبتدي تقف. طبعا كل ده احنا لسه بنأمل ان شركات الطيران ما تعلنش افلاسها، لان ده بيحصل في بعض الاوقات لو ابتدوا يخسروا فلوس كتيرة. طبعا ما دلوقتي بيخسروا فلوس كتيرة، بس بما انهم كانوا زي ما بيقولوا يعني محوشين فلوس لحاجات زي دي، لظروف زي دي، بس ما اعتقدش ان هيقدروا يغطوا الخسائر اللي عمالين يخسروها. طيب ده اثر علينا كطيارين واثر على الخطوط الجويه. ازاي اثر عليك انت كلسه حد بيبدأ الطيران؟ طبعا لو انتم متابعين هتعرفوا ان في مجالات جويه كتيره جدا قفلت. طبعا من الدول العربيه مصر قفلت المجال الجوي، هنا في امريكا نيويورك من المدن الكبيره جدا قفلت المجال الجوي. فده حاجه لسه بدايه كالنهارده. اعتقد في الايام اللي جايه هيبتدي يقفلوا المجالات الجويه كلها، واعتقد ان هيحصل زي لوك داون للعالم كله من الطيران على الاقل مده اسبوعين عشان يشوفوا ايه اللي ممكن يحصل. للأسف زمان حصل الكلام ده، يمكن قبل حتى ما نبدأ الدراسة بتاعتي. لما حصل أحداث سبتمبر 11 برضو حصل زي ما يكون اقتصاد وقع جامد جدا، وخطوط جوية كتيرة جدا قفلت، وابتدت تقعد الطيارين في البيت. أعتقد اللي هيحصل الفترة اللي جاية لو الموضوع ما فيش تحكم عليه كويس، هيبتدي ممكن يحصل حاجة زي كده، ويبتدي الاقتصاد يقل جامد جدا، والخطوط الجوية هنا هتبتدي تعاني جامد جدا، وهتبتدي تعمل نفس اللي عملوه قبل كده، ان يقعدوا الطيارين في البيت بأجازة بدون مرتب. فلو انت عايز تبدأ دراسة الطيران دلوقتي ما انصحكش في الفترة اللي احنا فيها دي، لان مش هتقدر اصلا تدرس، لان زي ما اتفقنا مجالات جوية كتير قفلت، واعتقد ان مدارس كتير جدا قفلت، فهتبقى فترة صعبة جدا علينا الفترة اللي جاية. كل اللي بطلبه ممكن انكم برضو تفضلوا تذاكروا، ما تخافوش، كل الحاجات دي مؤقتة. مهما بيحصل ومهما مشاكل بتحصل كلها بتبقى مؤقتة، فترة وبتعدي، وهنرجع كطيارين وكخطوط جوية وكمجال طيران هنرجع أقوى من أول بكتير. وانتظروني الفيديو الجاي، بما اني مفيش طيران كتير هيبتدي في فيديوهات كتيرة، فانتظروني. ولو انت مش مشترك في القناة ياريت تشترك في القناة، ولو عجبك الفيديو ياريت تضغط لايك. والناس اللي مش متابعاني على الانستجرام تابعوني على الانستجرام، هبتدي انزل فيديوهات عليه اكتر، لان ما كنتش بنزل فيديوهات خالص على الانستجرام. فبما ان الطيران قل هيبقى فيه فيديوهات كتيرة، فانتظروني الفيديو الجاي. مع السلامة.